الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه الحلقة في القرآن هي عينة من المساجد ودور تحفيظ القرآن الكريم التي نفتتح فيها الآباء ونحفظ فيها الآباء. والحمد لله هذه المساجد عامرة بالذكر والقرآن الكريم، حيث أن القرآن الكريم يتلى من بعد الفجر إلى 9 ليلا. فيكون معدل ما يقرأ الطالب في هذه المدارس في اليوم من ختمة إلى ختمة ونصف القرآن تقريبا، يعني أكثر من 12 إلى 14 ساعة يقرأ القرآن الكريم في كل يوم وكل يوم. فالحمد لله الماء الصالح للشرب الذي يخرج من هذه الآبار أول من يستفيد منه هو هؤلاء الطلاب حفاظ القرآن الكريم والذين يحفظون القرآن الكريم. وهذه المساجد وهذه البيوت ما شاء الله في كل سنة تخرج عشرات حفاظ القرآن الكريم الذين يكونون مؤهلين إلى دراسة العلوم الشرعية في المدارس الشرعية. فالحمد لله اليوم نحن افتتحنا هذا البئر في هذا المسجد ومدرسة تحفيظ القرآن الكريم في هذه المدرسة عن روح والدتي المرحومة السيدة مديحة محمود الحياني رحمها الله تعالى. للتبرك وإلى روحها نهدي قراءة القرآن في كاملة في هذا اليوم. شروع قرآن. هذه التلاوة يسجل حسناتها إنه سميع وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. شروع قرآن.